ماراثون. شنو هي الماراثون؟ الماراثون هو واحد السباق اللي كيمتد لمسافه ديال 42 كيلومتر و195 متر، واللي كيشاركوا فيه 8 المليون ديال الناس كل عام في العالم كامل. ولكن منين جايه هذه المسافه؟ شكون اللي قررها؟ هادشي كامل اللي غنتعرفوا عليه اليوم ان شاء الله في هذه الحلقه من واش يو نو. كل شي بدا في 490 قبل الميلاد. الفارسيين جايين كيقتربوا من اليونان وكيغلبوا اي دوله جاتهم في الطريق. هادشي اللي خلى اليونانيين يخافوا على رؤوسهم، وفي نفس الوقت التهديد كان على اوروبا كامله. اذا شنو غادي يديروا؟ ناضوا اجتمعوا في اتنز وقرروا يصيفطوا واحد من المقاتلين ديالهم اللي كانت خدمتهم يجريو باش يسلموا البريات والرسائل من مدينه لمدينه، وبعض المرات من دوله لدوله. كانوا كيدربوا لمسافات كبار بزاف بحال شي اتليت بصح. المهم اليونانيين اختاروا فيديبيس باش يجري حتى المدينه ديال سبارتا ويطلب منهم المساعده ضد الجيش الفارسي اللي جاي. جرى من اتنز حتى سبارتا المسافه ديال 220 كيلومتر في يومين وغير بصندارو. ملي وصل وعاودوا شنو وقع، قالوا لهم ما يقدروش ينطلقوا في هذا الوقت، لقاش خاصهم يتسناو حتى يكتمل القمر باش يقدروا يجيو يعاونوهم على الحرب. فيديبيس سمع هادشي بقى فيه الحال، لقاش ما غاديش يقدروا يعاونوهم على الحرب، وجرى عاوتاني 220 كيلومتر حتى لاتنز. ملي وصل وخبرهم بالقرار ديال سبارتا، قرروا باش يمشيو يتحاربوا ضد الفارسيين بوحدهم في ماراثون، واحد المدينه في الغرب ديال اليونان. وجاو عاونوهم حتى شي جيوش ديال شي مدن اخرين. الحرب بدات واليونانيين استعملوا واحد الخطه ذكيه باش يدوروا العدو ديالهم. مرة 7 ايام د الحرب الفارسيين تراجعوا، ركبوا في البطوط ديالهم وبداو هاربين. ولكن اليونانيين بداو كيفكروا، اجي ياك ما هادو هربوا من عندنا ويضربوا الدروس تقوم هاجمين على اتنز. القائد اللي كان مسير الحرب قرر يصيفط شي واحد بالزربه باش يخبر الناس في اتنز راه يقدروا يجيو الفارسيين. وشكون اللي خصو باش يجري؟ فيديبيس. فيديبيس مع قالوا له هادشي مشى كيجري جهدو كامل باش يوصل قبل من الاخرين لاتنز. هو كيجري وكيفكر الا وقف ولا عيا يقدروا يقتلوا عائلته صحابو ويحتلوا على الدوله ديالو. بقى كيجري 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 جهدو كامل. ملي وصل لاتنز مشى للقصر ومدق عاود لهم على هادشي اللي حاصل، ضحكاو سخف ومورها مات. اما داك الجيش الفارسي ما عمره ما وصل ليومنا هذا، وبقات هاد القصه في قلوب الناس حتى ل 1896 فاش كانت نظمت اول مره الالعاب الاولمبيه في اتنز. وباش يفتتحوا هذا الحدث قرروا بانه غادي يكرموا فيديبيس وغادي يديروا واحد السباق ديال 40 كيلومتر من ماراثون حتى لاتنز. ولكن المسافه الرسميه ديال الماراثون هي 42 كيلومتر. كيفاش تزاد داك 2 كيلومتر؟ داك 2 كيلومتر يتزاد جات من قرار ديال الملك ادوارد 17، حيت فاش تنظموا الالعاب الاولمبيه في الانجليز كان باغي المسابقه تبدا من عند القصر ديالو باش عائلته تقدر تتفرج في البدايه ديال السباق من الجرده ولا من البالكون. وهادشي اللي خلى المسافه ديال الماراثون تزاد ب2 كيلومتر وشي مترات. وكل ما كان كيتنظموا الالعاب الاولمبيه في شي بلاصه، شي ملك ولا شي رئيس كان كيزيد وينقص في المسافه ديال الماراثون على كانتو. حتى ل 1924 فاش الاتحاد الدولي للالعاب القوى ثبتات المسافه ديال الماراثون بالضبط 42 كيلومتر و195 متر. واليوم مورا 126 عام من اول ماراثون باقي الناس كيجريو وكيشاركوا في هذا السباق في العالم كامل. واسرع اطليت في العالم هو اليود كيبجوكي واللي جرى ماراثون في الساعه و59 دقيقه اللي هو ريكورد عالمي. ولا بغيتي تقرب من ليفينمون ديال الماراثون كيفاش كيدوز، في الديسكريبسيون تحت غتلقى واحد الفلوق اللي كيعاود وكيوري كيفاش كدوز واحد الماراثون من واحد من الطاقم ديالنا. وهادشي اللي كاين في هذه الحلقه ديال واش شنو. نتمنى تكون عجباتكم، واهم حاجه هي نكونوا تعرفنا كاملين بينا على القصه ديال الماراثون. نتلاقاو في حلقه اخرى ديال واش شنو. سلام.
ما مشيتش